تفسير قوله قالوا الحق وهو العلي الكبير؟ نعم، تفسير أنهم قالوا الحق، يعني إذا سألوا جبريل ماذا قال ربنا، قال الحق، فيقولون كلهم قال الحق. الله جل وعلا لا يقول إلا حقا، كلامه كله حق، لا يدخله كذب أو ظنون، لأنه كلام رب العالمين فهو حق، يجب تصديقه، تعظيمه، الخشوع له، الخضوع له، لأنه كلام رب العالمين. نعم.